Bon, on va toujours faire l'effet maison mère, l'introduction à l'effet maison mère. On a qu'il y a 4 systèmes conjugués. باش نحكوا على un effet maison mère خصنا نكونوا في un système les 4 هذوك systèmes conjugués. قلنا حكينا على le système sigma pi sigma pi. وشتنا هذا le cas. On a toujours les formes limites de résonance نديروهم entre crochets. معناتها نرسموا la première forme ونديروا هاد لا فلاش ونبداو نديرو لي ترانسفير. هذا البي سيغما بي معناتها لا بي تمد لا سيغما لا بي تمد لهاد لاتوم دو كربون اللي راه في البوتشان. قلنا هذا خرجت من عندها لا فلاش غادي لا دوبليزون تجي منها هذا غادي يخسر ان الكترون يولي شارجي بوزيتيفمون. لا سيغما تولي اون دوبل وهذا اللي راه في البوتشان غادي تدخل عندها لا فلاش غادي اكسبتي ان الكترون تولي عندها اون شارج نيجاتيف. اوكي ونبلع كروشي. وهنا نقول باللي هاد لا كنحكي على هاد لا دوبليزون شا دارت ان ايفي كي داير ميزومير باسكو كاين ديبلاسمون تاع لي زيليكترون ايفي ميزومير دونور مدت دي زيليكترون دونور بلس ام. وهاد لا دوبليزون شا دارت كوم ايفي ايفي راهي تجبد لي زيليكترون ايفي ميزومير attracteur moins 1. Ok, معناتها دونور attracteur. لا شرا في هذا لو سونس كنت قاعد نديرها في هذا لو سونس باسكو لا موليكول اللي سيميتريك. كنت قاعد ندير هذا تمد لهذا وهذا تمد لهذا معناتها هذا يولي دونور وهذا اكسبتور باسكو عندنا لا ميم ناتور كربون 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 ما كاينش ديفيرونس ديليكترونيغاتيفيتي انتر لي دو دوبليز. معناتها عندنا هاد لا فورم وكان لا موليكول ما تكونش سيميتريك معناتها نديرو عندنا اون دوبليزون سي سي وهنا عندنا اون سامبل وهنا عندنا اون دوبليزون او. هنا عندنا ان اوكسيجين. هنايا شنو نجم نقول قاعد عندي هاد لا بروبوزيسيون لا بوسيبيليتي لا دوبل تمد لا سيغما ولا دوبل تمد لوكسيجين. وهنا جوبتيان سيت فورم هادي l'oxygène دخلت عنده لا فلاش يولي شارجي نيجاتيفمون. هذا خرجت من عنده لا فلاش يولي شارجي بوزيتيفمون وهذا اكسبتا لي زيليكترون تاع لا بي يولي ندوبليزون هنايا اي جوبتيان هاد لا فورم. وهنا نقول بلي لا دوبل شا دارت لا دوبل سي سي هادي دارت ان ايفي بيان سور ميزومير دونور بلس ام وهذه دارت ان ايفي ميزومير اتراكتور موان ام. شوف لا دوزيام بوسيبيليتي قلنا هنا لي دو سونس غادي يكونوا بوسيبل معناتها قد هذه تمد لهذه وهذه تمد لهذه جوبتيان يولي عندي اون شارج نيجاتيف هنا و اون شارج بوزيتيف هنا جوبتيان هاد لا فورم كان ترانسفيري يكون في لو سونس انفيرس. وهذه هي هذه ايدونتيك روتاسيون تاع 180 دوغري في البلون غادي تخرج لا ميم دونك سي لا ميم باسكو لا موليكول اللي سيميتريك بصح حنا لا موليكول اللي با سيميتريك عندي اوكسيجين في البوتشان وعندي ان كربون. هنايا اسكو هاد لو ترانسفير غادي يكون بوسيبل معناتها اسكو جو بو avoir هاد لا فورم هنا دوبل l'oxygène خرجت من عندها لا فلاش يولي شارجي بوزيتيفمون وهاد لو كربون لو بوتشان شارجي نيجاتيفمون. هادي غادي تكون امبوسيبل علاه باسكو راح نكومباري لي بوتشان هنا عندي اوكسيجين هنا كربون. شكون اللي يكون اتراكتور شكون ليليمون البلو الكترونيغاتيف الاكسجين ولا الكربون؟ الاكسجين بلو الكترونيغاتيف كو لو كربون معناتها هذا اللي يكون اتراكتور. امبوسيبل باش هذا يكون دونور ما يمدش لي زيليكترون كي يكون في اون دوبليزون ما ينجمش يمد لي زيليكترون تاع من تاع لا بي ما ينجمش يمدهم ما يمدش لي زيليكترون تاع البي. ينجم يمد ان دوبلي وي بصح ما يمدش لا بي. هنايا خاص يمد لا بي امبوسيبل ما ينجمش يمد لا بي باسكو هاد الاكسجين بلو الكترونيغاتيف كو لو كربون معناتها يكون عندي غير هاد لو سونس l'oxygène يجبد يدير ان ايفي موان ام بيان سور يكون في اون دوبليزون. اوكي
Donc la forme a dit impossible. Donc le passage a dit impossible. Transfert impossible. Ok, mais je vais la forme impossible. Donc c'est pi sigma pin. On va voir le système pi sigma n. Pi sigma n, on dirait une double. Sigma, on dirait un atome d'azote, NH. Ok. هل N, هل sigma, هل P. On a l'azote, a une charge localisée, a un doublé. Ok, là on a un doublé, نجم participer, نجم يمد هذاك le doublé pour la sigma. معناتها تخرج من عندها لا فلاش يمد لا sigma. كاين اللي يقول لي علاه هذا ما اكسبتيش، علاه هذا ما يكونش دونور. صار غير بشويه نبدو بهذا لو سونس. هنايا يمد عنده دوبلي يبارتيسيبي بهذا لو دوبلي بور لا سيغما، ولا دوبل تمد لهاد لاتوم دو كربون اللي راهي في البوتشان. اي جوبتيان سيت فورم ان اش بيان سور. وهنا هذا كالنوتر تدخل عنده une charge ou les chargé négativement. L'azote كان neutre قلنا il a participé بالدوبلي تاعه. كي participé بالدوبلي تاعه معناتها participe في une liaison pi. شحال غادي يخسر من الكترون؟ غادي يخسر ان الكترون. علاه يخسر ان الكترون؟ باسكو كي دير البي هذه فيها 2 الكترون، واحد مازال راه عنده تاع لازوت والاخر راه تاع الكربون بارتيسيبا مع الكربون هذا راه ولا تاع الكربون معناتها خسر هذا الالكترون بور سات اتوم دو كربون بور فورمي هاد لا دوبليزون. معناتها يخسر ان الكترون يولي شارجي بوزيتيفمون. اوكي ما عندهاش دوبلي دروك، الدوبلي تاعها سي بون كونسوماه في اون ليزون مع الكربون. وهنايا فورم نوتر، فورم نوتر عندي هاد لا فورم. اوكي شوفوا لا دوزيام بوسيبيليتي ان H est-ce que la double تمد la sigma؟ ولا قبل ما نحكي لا بوسيبيليتي هنا شنو نجم نقول؟ الان اش effet شدار effet مد des électrons effet donneur bien sûr mésomère plus m. ok la doublison هذه effet moins m attracteur moins m. كنعاود نولي هنايا غير كي يقول لك اعطيني ليفي تاع لي كوبمون effet دونور خرجت من عندها لا فلاش effet دونور دخلت عندها لا فلاش اتراكتور. هنايا اسكو هذه بوسيبل؟ معناتها هذا يكون دونور on obtient cette forme. non on obtient une simple. هنا هذا تخرج من عندها لا فلاش يولي شارجي بوزيتيفمون. هنا تولي عندي ان دوبل، وهنا تولي عندي اش والدوبلي. هنا لازوت ولات عندها 4 ليزون. سي فري هنا عندها 4 ليزون، هنا عندها 4 ليزون لازوت بصح راه مبارتيسيبي بالدوبلي تاعه. هنا 4 ليزون بلوس ان دوبلي، معناتها ما كاش ليبريداسيون اس بي 3 تاع لاتوم دازوت كيكون عندها 3 ليزون. دونك هنايا راه بارتيسيبي دوبلي في لا ليزون لا 4 ليزون، راه بارتيسيبي بالدوبلي تاعنا ما بارتيسيبيش بالدوبلي. معناتها عندها 4 ليزون وزيد ان دوبلي. امبوسيبل اون جيومتري امبوسيبل. لازوت امبوسيبل باش يدير هاد لا فورم. معناتها لازوت يا يكون عنده 3 ليزون بان دوبلي، يا يكون عنده 4 ليزون une charge positive. معناتها خاص يبارتيسيبي بهذاك الدوبلي كيما ال NH4+. يبارتيسيبي بان دوبلي pour former une 4e liaison. par exemple le NH3 c'est une molécule neutre. كي تزيد لها H+, gaz vacuum تاع ال H+, on obtient NH NH4+. le cas تاع وين l'atome d'azote participe بالدوبلي تاعه. بصح حنايا الدوبلي راه ديسپونيبل و 4 ليزون امبوسيبل.
Ok. هذا pour l'effet le système conjugué pi sigma n. Le troisième système conjugué. Le système pi sigma pi تاع une case vacante. قلنا هذه une case vacante. شفنا le cas تاع une double sigma. قلنا هذه case vacante قد تكون un carbocation. ندير un carbocation معناتها un carbone chargé positivement. كان نرسم la forme isomère حنا نقولوا باللي هذا عنده un effet plus donneur plus M et on obtient ça. La charge positive tout le temps. هذا accepte un électron parce que كتحط les électrons تاع la double les deux تجيبهم من هذا يخسر un électron وهذا كندير الالكترون كندير بالالكترون تاعه كندير لا ليزون مع هذا نو بغا يبدل يديرها مع هذا معناتها يدي الالكترون تاعه يدي الالكترون تاعه ويزيد يدي الالكترون تاع هذا معناتها شحال دا الالكترون تاعه يديه منا وهذا خسر ان الكترون خسر هذا الالكترون هذا خسر هذا الالكترون يولي شارجي بوزيتيفمون هذا جاب الالكترون تاعه كان دايره منا يديه منا يولي يدوب ما خسر مربح هذا عنده كيما نقولوا هنا بيان سور كاين ان اشا عنده توبولوجيك معناتها ما خسر مربح يقعد نوتر الوغ هذا البلوس هنا كي نجيب هاد لي دوز الكترون هذا تاع هذا وهذا هذا هو معناتها اللي خسره هذا يربح هذا يرى في البوتشان هنا معناتها هذا كان بوزيتيف كان نوتر ولا بوزيتيف خسر ان الكترون وهذا كان بوزيتيف ولا نوتر ربح الالكترون تاع هذا اوكي on obtient cette forme de résonance. Bien sûr, le sens inverse غادي يكون impossible. هنا عندنا une charge positive. Charge positive jamais غادي تمد des électrons ما عندهاش des électrons donc c'est une case vacante. Donc هنايا impossible. OK? Impossible. نروحوا le dernier système n sigma pi معناتها عندنا نقولوا عندنا OH sigma une case vacante une charge positive par exemple هذا c'est n هذه c'est sigma وهذا c'est pi هنا قلنا الكربوكاتيون pauvre en électrons ما عندهاش عندها une case vacante ما نجيبش يمد des électrons معناتها لا فلاش تروح من le doublet تاع l'oxygène et on obtient ça. هذا accepter un électron l'oxygène خرجت من عندها لا فلاش كان نوتر غادي يخسر un électron et on obtient ça. كانت عندي une charge positive هاد la molécule charge positive هاد الموليكول وهنا نقول باللي ال OH شادر OH دار ان ايفي كي داير دونور بلس ام اوكي بون وقبيلات قلت لكم لا فلاش وراهي لو سيستيم كونجوغي واو مقبيلات قلت لكم باللي عندنا في هذا لو سونس معناتها الاكسجين يلعب لو رول تاع ان اتراكتور معناتها يدي لي زيليكترون امبوسيبل الاكسجين يمد دي زيليكترون بصح كي نحكي على الاكسجين نحكي ما نحكيش على لاتوم هنا نحكي على لي زيليكترون تاع لا ليزون بي معناتها الاكسجين كي يكون داير اون دوبل ليزون معناتها لي زيليكترون تاع لا ليزون بي accepter jouer un attracteur معناتها l'oxygène qui يكون عندها une double liaison jamais لا يلعب دونور l'oxygène qui يكون عندها double liaison jamais لا يلعب دونور يلعب toujours attracteur بصح l'oxygène qui يكون عندها des simple liaisons وعندها le double راه libre ينجم يدير le rôle تاع دونور
عقل عليها باش ما تخلطش اكسجين ولا لي زيتيرو اتوم كيكونوا الزيتيرو اتوم اكسجين ولا لازوت، نحكي الاكسجين ولا لازوت كيكون عندهم دي دوبل ولا ليزون بور الاكسجين ولا تريبل ليزون بور لازوت، امبوسيبل باش يديروا دونور يديروا اتراكتور. والاكسجين والازوت الا كانوا عندهم دي سامبل ليزون سيغما كيما هنايا ولا هنايا وين راهي ولا الكاتا لازوت، ورات الكاتا لازوت اللي درناه الكاتا لازوت ها ولا الكاتا لازوت كيكون عنده الاكسجين ولا لازوت كيكون عندهم دي سامبل ليزون ينجموا يديروا دونور يمدوا لي زيليكترون، كيكونوا عندهم دي سامبل ليزون بصح كيكونوا عندهم دي ليزون مولتيبل دوبل ولا تريبل جامي لا يديروا دونور يديروا اتراكتور، معناتها لا فلاش تدخل عندهم ما تخرجش من عندهم. حبسنا لو ديرني سيستيم كونجوغي قلنا هذا لو سيستيم ان سيغما بي، معناتها الاكسجين راه دي سامبل ليزون ينجم يلعب لو رول تاع دونور بور هاد لا سامبل تولي دوبل، هذا يدخل له ان الكترون راه في البوتشان دونك يدخل له ان الكترون مدوبلي، الاكسجين خسر ان الكترون باسكو كان عنده دوبلي، كان شوفوا كان نوتر وكان عنده دوبلي، كي خسر دوبلي غادي بارتيسيبي في اون ليزون بي، الكترون راه عنده من جهته تاعه والكترون داه لهاد لاتوم دو كربون، معناتها هذا كي يدي الكترون يولي بوزيتيف وهذا الالكترون كي خسره الاكسجين يولي شارجي بوزيتيفمون. اوكي